الحمد لله مطرنا بفضل الله تعالى. اللهم صيبا نافعا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا. رباه بلغ قلوبا ترتجي نزلا، حتى تفوز بفضل منك يحوينا. هل نكسب البر في استقبال مرحمة، أم للمنية صوت سوف يفنينا؟